السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم افكار بسيطة مع مريومه. اليوم تحفاتي واحد السر على الوفاة ديال ايمان تسونامي الله يرحمها. الروح راه عزيزه عند الله، واخا يبقى بنادم طول حياته راه ربي غادي يشوف وغادي يبين الحق وغادي يبين شكون اللي تسممها وشكون اللي تسبب لها في الوفاة ديالها وفرقها مع دارها ومع عائلتها ومع بناتها. حسبي الله ونعم الوكيل. المرحومة ايمان كانت مسكينه كتوجد العرس ديالها بانها كانت بغات تتزوج بواحد الخليجي لاباس عليه، ولكن العلم لله والله هو اللي تيعلم. تحفة قال بان الراجل هو اللي سممها، والعلم لله، الله اللي تيعلم، والروح عزيزه عند الله سبحانه الله هو، والله ياخذ لها الحق. وهادشي ما نطلبوا لها من عند الله، والله يرحمها ويوسع عليها ويرزق العائلة ديالها ويرزق البنات الصبر، والله يرحمها ويوسع عليها.